بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. إن الحمد لله الذي خص بالتشريف بعض الشهور أحمده تعالى وأشكره على إنعامه وإحسانه، وهو عليم بذات الصدور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله الصبور الشكور، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والأجور. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، إنني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته والتمسك بسنة حبيبه صلى الله عليه وسلم. عباد الله، لقد أظلنا شهر عظيم، شهر مبارك وعام جديد. نحن في شهر المحرم الحرام، واعلموا أن الله افتتح السنة بشهر حرام وختمها بشهر حرام، فليس شهر في السنة بعد شهر رمضان أعظم عند الله من محرم الحرام. عباد الله، خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم في البدع حيث قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق السماوات والأرض. السنة 12 شهرا، منها 4 حرم. أخرجه الإمام أحمد رحمه الله. إخوتي الإسلام، أيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في البدع: أيها الناس، استمعوا قولي واعقلوه، تعلمون أن كل مسلم أخ للمسلم، وأن المسلمين إخوة، لا يحل لامرئ أخيه إلا ما أعطاه عن طيب نفس منه، فلا تظلمن أنفسكم. رواه الطبراني رحمه الله. عباد الله، نعرف حقا أن فيه يوما مباركا، يوم عاشوراء، ورد في فضله عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد المفروضة صلاة الليل. رواه الإمام مسلم. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. معاشر المسلمين، روى الطبراني عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس ليوم فضل على يوم في الصيام إلا شهر رمضان ويوم عاشوراء، فيستحب استحبابا أكيدا صوم عاشوراء، وأن يصام قبله أو بعده، لقوله صلى الله عليه وسلم: لئن بقيت إلى قابل لأصومن 9. رواه الإمام مسلم. أما فضل الإنفاق والتوسعة على الأهل والعيال في هذا اليوم، فقد ورد في فضلها الحديث كما روي عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من وسع على عياله في النفقة يوم عاشوراء وسع الله عليه سائر سنة. رواه رزين وابن عبد البر المالكي في استذكار رحمه الله. اللهم أدخله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجلال من الشيطان. آمين يا الله يا رحمن. نسأل الله التوفيق ما يحب ويرضى، فكل عام ونحن جميعا بخير وعافية وسلامة. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوا بكرة وأصيلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وعلماء أمته. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان وحين يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وآمن في أوطان جميع المسلمين والمسلمات. اللهم ارزقنا من بركات السماء والأرض يا من يرزق من السماء والأرض. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. اللهم أدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم أصلح لنا وأصلح لنا في ذرياتنا وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم أنبت لنا الزرع وأدر لنا الضرع. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل داء. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولأولادنا ولأصدقائنا ولأعزتنا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق ومن وإحسان علينا. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم.